جدو، لماذا لم تقل لي إن هذا القالب لم يكن لك؟ ما الذي تقوله يا سيدة؟ يا لم تقرأ الرسالة الخاصة المكتوبة بمزيج الفانيلا؟ قال يا دي ومي مع حبي بيتزا ستيف. أتدرك ما معنى هذا؟ دومي يحب بيتزا ستيف؟ لا، من الواضح أن بيتزا ستيف طلب خلوة ذهبية لأحدهم، لهذا طلب أن يكتب عليها مع حب بيتزا ستيف في الأسفل. لكن لم لم تفعل لمن هو؟ رجل التوصيل قال إن هذا قالب حلوة، فتحمست كثيرا وأخذته منه قبل أن ينهي كلامه. تبا أنت محق، فقد التهم لتو نصف قالب حلوة لم يكن لنا. علينا أن نكتشف ما كان محتوى الرسالة. كلمة ما ثم دال، كلمة ما ثم ياء ودال. قال السيد كاس لقد وجدتها. انظر هنا. إذا يا توم مع حب بيتزا ستيف. من هو توم؟ هل بيتزا ستيف صديق يدعى توم؟ مهلا قليلا، أنا لا أصدق. سعيدا سعيدا يا أمي مع حب بيتزا ستيف.